السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم في هذا الفيديو حشرح الوحدة السادسة والأخيرة من كتاب إنجليزي الصف الثالث المتوسط. بتمنى من كل اللي بيحضر الفيديو إنه ينزل أسفل الفيديو ويشترك معايا في القناة. ونبدأ بسم الله بيونت 6. يونت 6 عنا اسمه Do you know where it is؟ هل تعرف أين هو؟ إذن Do you know where it is؟ هنبدأ بنمبر 1 listen and discuss. نستمع ونناقش سويا. What do you think people mean when they say a town or a neighborhood has a good quality of life؟ يعني ماذا تعتقد أن الناس يعنون عندما يقولون أن هذه المدينة أو هذا الحي فيه مميزات جيدة للحياة؟ طيب لنرى معا هذه الارتيكل أو هذه المقالة ونشوف عن إيش تتكلم. Do you know where this place is؟ هنا بيسألنا عن كل مكان، حيعطينا مواصفات معينة لهذا المكان وبعدين نعرف إيش هو هذا المكان. هنبدأ Look at each photo. Read the text. انظر إلى كل صورة ثم اقرأ المقطع أو التكست. And guess the name of the city or country. ثم خمن اسم المدينة أو الدولة. In what ways is it similar to or different from where you live؟ يعني بأي طريقة هي تشبه أو تختلف أو المدينة التي تعيش فيها. طيب هنبدأ بأول picture. The public transportation system is the most efficient in the world. يعني في هذه المدينة نظام المواصلات العامة هي الأكثر فاعلية في العالم. The bullet trains اللي هو القطار اللي على شكل طلقة، شكله طلقة وسرعته كالطلقة أيضا. can travel at 186 miles وما يعادل 300 kilometers per hour. يعني يسافر بسرعة 300 كيلومتر في الساعة. and are extremely punctual وهو جدا دقيق. الفيرس اللي هي الرسوم التي ندفعها لهذا القطار. For the express trains are as expensive as airplane fares. يعني رسوم هذا القطار هي بنفس غلاء رسوم الطائرة. But overall, the time required for the train trip is usually shorter. لكن عموما الوقت الذي نستغرقه في رحلة القطار هي غالبا ما تكون أقصر. Since there is no need to travel to an airport. وبذلك لا نحتاج إلى السفر عن طريق المطار. طيب هذه المكان هو في يابان أو اليابان. طيب ننتقل إلى الصورة الثانية أو B. The city is known to be one of the safest cities in the world. يعني هذه المدينة معروفة بأنها أأمن مدينة في العالم. The overall crime rate is roughly the same as that of Singapore. معدل الجرائم في هذه المدينة هو كمعدل ما يوجد في سنغافورة. But lower than that of Tokyo, Toronto and many other large cities. لكنه أقل من المدن الكبيرة مثل طوكيو وتورنتو والعديد منها. عن هذه الصورة أو المدينة التي نتكلم عنها هي هونغ كونغ. طيب C. It is home to one of the oldest universities in the world and one of the largest. هي موطن أقدم الجامعات في العالم أكبرها. Nowadays اليوم the town is not as quiet as it used to be. اليوم هذه المدينة هي ليست هادئة كما اعتادت من قبل. But the quality of life is still just as good. لكن مميزات الحياة فيها هي ما زالت جيدة. There are lots of green areas. فيها العديد من المساحات الخضراء. And a quarter of the population cycles around the town. وربع السكان يقودون الدراجات حول المدينة. Over the bridges
فوق الجسور through the parks عبر الحدائق and along the narrow streets وعلى طول الشوارع الضيقة. طيب أين توجد هذه الصورة أو نتكلم عن أي مدينة؟ هي عن مدينة كامبريدج في إنجلند. طيب ننتقل إلى D. Surveys show that the city has the worst traffic in the world. الاستبيانات أوضحت أن هذه المدينة فيها أسوأ ازدحام على الإشارة في العالم. It is worse than Sao Paulo وبرازيل، هي أسوأ من ساو بولو والبرازيل. The average commuter spends 4 hours in traffic per day. معدل الركاب يقضون 4 ساعات على الطريق كل يوم. There are approximately 6 million cars, taxis, buses, and other vehicles carrying 22 million people. يعني هناك ما يقارب 6 مليون سيارة وتاكسي وباص وغيرها من المركبات ينقلون 22 شخص. هذه المدينة هي في مكسيكو سيتي. هنتكلم عن quality of life indicators. ما هي مؤشرات الحياة أو المميزة أو الجيدة بالنسبة لنا؟ What do you look for in a town أو community؟ أنت ماذا تتطلع عندما تنظر إلى المدينة أو إلى المجتمع؟ تبحث عن ماذا؟ Check the indicators that are important to you. حط إشارة على المؤشرات التي تعتبر مهمة بالنسبة لك. هل تتطلع إلى cost of living، إلى تكلفة الحياة، أم إلى cost of housing، تكلفة المنازل، أو clean air أو air quality اللي هي نظافة الهواء، ولا low crime rate أو انخفاض في معدل الجرائم، ولا green areas مناطق والمساحات الخضراء، ولا hospitals مستشفيات فيها، السكول فيها، public transportation كيف هي المواصلات العامة، أو كيف هي culture and recreation الثقافة والمتعة في هذه المدينة. طيب هنحط إشارة على الأشياء التي تهمنا. ننتقل بعدها إلى الكويك تشيك. هنشوف أول حاجة الفوكابولاري. underline the comparative and superlative forms in the article. هنا طالب منا أن نحط خط تحت الكلمات اللي فيها comparative، هذه طبعا قاعدة اللي هناخدها بعد هذا الدرس، والsuperlative اللي موجودين في الارتيكل. طبعا الحل موجود هنا. عنا the most efficient هذه superlative، as expensive as هذه comparative فيها التشابه، عنا shorter comparative، عنا the fastest superlative، lower comparative، the oldest superlative، the largest superlative، as هنا في التشابه، وعندنا هنا أيضا the worst superlative و worst. طبعا هنشوف القاعدة ونفهمها وهتفهموا ليه حطينا خط تحت هذه الكلمات خصوصا. ننتقل إلى comprehension اللي هي الفهم والاستيعاب. answer true or false، أجب yes or no. طيب in Japan في اليابان trains are less expensive than planes. طبعا خطأ، هي نفس السعر. The trains in Japan travel at a speed faster than sound. هل القطارات في اليابان تمشي بسرعة أسرع من سرعة الصوت؟ طبعا false. The crime rate in Hong Kong is as low as that of Singapore. طبعا it is true. Number 4, Cambridge has a lot of green areas but noise is a problem. It is false. خطأ. Number 5, the traffic in Mexico City is much worse than in Sao Paulo. طبعا الإجابة صحيحة. طيب ننتقل إلى C. Rank the items in the quality of life chart from 1 to 9. Compare your answer with a partner. يعني إحنا نحط خط على الأشياء اللي
مهمة بالنسبة لنا ونشوف نقارن إجابتنا مع صديقنا. طيب ننتقل إلى 2 pair work. Ask and answer about the places you know. يعني أسأل وأجب عن الأماكن التي تعرفها. Use ideas in the article and the chart. واستخدم المعلومات والأفكار اللي موجودة في الارتيكل أو في الجدول. Do you know what the cost of living is like in عمان؟ هل تعرف كم تكلفة الحياة موجودة في عمان؟ It is not as expensive as it is in أبو ظبي. هي ليست بغلاء أبو ظبي. Which do you think is more polluted, Sao Paulo or Mexico City? أي منها تعتقد أنه أكثر تلوثاً؟ Sao Paulo أو المكسيك؟ Sao Paulo is just as polluted as Mexico City. إنهم بنفس التلوث. ننتقل إلى الصفحة التالية. On page number 60 عنا هنا الجرامر اليوم حيتكلم عن comparative and superlative form of adjectives. طيب comparative تعني المقارنة عندما نقارن بين اثنين. superlative تعني التفضيل عندما تفضل شخص بين مجموعة أو شخص في مكان ما أو شيء موجود في مكان ما. طيب طبعا التفضيل والكومبير حنستخدم فيها الادجكتيفز. طيب هنا حنشوف في الكتاب القسم الأول حنتكلم عن الصفة، نصف شيء ما. القسم الثاني حنتكلم عن الكومباراتيف، نقارن بين شيئين. والقسم الثالث حنستخدم فيها التفضيل اللي هي حيكون في شيء هو أفضل شيء موجود. أوكي؟ طيب لما نستخدم الصفة زي ما نقول الباصز are fast، الباصات سريعة. هنا وصفنا الباصات بأنها سريعة، فقط صفة عادية تصف شيء أو مكان أو أي شيء. طيب هنا عنا نوعين من الصفات، إما صفات قصيرة أو صفات طويلة. ماذا نعني بالصفة القصيرة؟ الصفة القصيرة هي التي نلفظها بكلمة واحدة، بقسم واحد، بسيلبل واحد. أما الصفات الطويلة هي التي عند لفظها أو نطقها تحتاج منا تقسيم. زي مثلا كلمة expensive، expensive كأنه قسمناها إلى 3 syllable عند نطقها، فكده تعتبر إنها طويلة. أما اللي بنلفظها بلفظ واحد أو syllable واحد هي تعتبر قصيرة، وحقولكم ليش لازم نعرف الفرق بين الصفة القصيرة والصفة الطويلة. إذا هنا قلنا برضو إنها صفة عادية، الباص tickets are expensive يعني تذاكر الباص هي غالية. أوكي؟ عادي وصفناها إنه هي غالية. طيب هذه خلصنا كده إحنا من الصفة العادية. نروح للمقارنة أو الكومباراتيف. دائما إحنا لما نقارن ونستخدم الكومباراتيف لازم نقارن بين شيئين، لازم يكون في طرف أول وطرف ثاني نقارنه فيه. هنقول هنا trains are faster. طيب صورة الكومباراتيف إنه إحنا نضيف ER للصفات القصيرة ونحط كلمة more للصفات الطويلة، ولازم يظهر في الجملة than لأنه منقارن train بالباصات. يعني هنقول trains are faster than buses، يعني القطارات هي أسرع من الباصات. إذن than هنا تعني من، القطارات أسرع من الباصات. التذاكر الخاصة بالقطارات هي أكثر غلاء من، طبعا هنا عامل لك إياها بالاختصار، في كل جملة فيها مقارنة لازم يقول لك من. مثلا إحنا بنقارن الترينز تيكت والباصات، هي أكثر غلاء من الباصات. إذن than buses بس حنستخدم معاها more، ما حنقول expensive، خطأ، ما منضيف ER في المقارنة عشانها كلمة طويلة حنستخدم معاها more. إذن اللي لازم تعرفوه، أنا ما حطول كتير في القاعدة، اللي لازم تعرفوه إنه عند مقارنة شيئين نضع ER للصفات القصيرة ويجب أن تظهر than في الجملة، ونضع كلمة more للصفات الطويلة، وأيضا
يجب أن تظهر than في الجملة. هذه هي الcomparative. طيب وطبعا هنشوف في كمان صفات حتتغير هشرح لكم إياها. طيب ننتقل إلى السوبرلاتيف. السوبرلاتيف إحنا هنا قلنا نفضل الطائرات عن كل طائرات الدولة مثلا أو كل طائرات المدينة. هنقول planes are the fastest، هي الأسرع طائر، هي أسرع طائرة. إذن الطائرات هي الأسرع. طيب هنا إحنا قلنا إنه هي الأسرع. طيب إيش صورة السوبرلاتيف؟ هنا إحنا قلنا نحط ER وحتظهر than. هنا حتظهر the قبل الصفة، هنقول the وهي الأسرع، الأقوى، الأطول، الأقصر، الأغلى. بعدين نحط EST ليس ER بدالها، ما حنحط ER زي هنا، لا حنحط EST للصفات القصيرة، ونحط most بدل more للصفات الطويلة. اوكي، إذن هذا لازم نعرفه، نحط the قبل الصفة ونضيف EST. هنا حنحط أيضا the ومور حتتحول لموست مع الصفات الطويلة. طيب هنا إيش بقولنا؟ كلمة less هي زي more أكثر غلاء، هنا أقل غلاء. تمام؟ less مع الكلمات الطويلة حتنحط، وحنقول the least لما نقول هي في السوبرلاتيف هي الأقل غلاء. طيب هنشوف الجملة buses are less expensive than. هذه جملة comparative، منقارن بين الباصات إنه هي أقل غلاء من مين؟ من التاكسيز. طيب نشوف في السوبرلاتيف لما تكون هي الأقل غلاء، هنقول but the subway is the least expensive way to travel. لكن الأنفاق أو السفر عبر الأنفاق هي الأقل غلاء. الأقل حطينا ذا وحطيناها less تحولت least وكتبنا الصفة الطويلة. طيب هنا عنا في حاجات اسمها irregular form. طيب لما نقارن ونستخدم صفة good لما نيجي نوصف بها شخص بنقول أحمد is good boy. أحمد is good، هذه good للصفة اللي هي لأول جزء من القاعدة. طيب في المقارنة بين اثنين ونستخدم كلمة التفضيل اللي هي better أو good، هنقول better than، يعني بدل ما نحط faster هنقول better than. طيب أما the best لما نكون نتكلم عن التفضيل وليس المقارنة، هنا المقارنة هنقول better. اوكي، إذن better هنستخدمها لما نقارن بين شيئين. أما في السوبرلاتيف هنقول the best. طيب وباد هي صفة عادية. worse لما نقارن بين شيئين هنقول مثلا the trains are worse than buses. اوكي، طيب the worst مثلا هنقول planes are the worst. اوكي، هذه للسوبرلاتيف. إذن هذه هي الكلمات اللي بتتغير. هنا عادة إحنا قلنا الصفة بس نضيف لها ER، لكن كلمة good تتغير وتصير better في الcomparative في هذا القسم، وبتصير the best في السوبرلاتيف. وكلمة bad أيضا هي الصفة، أما في الcomparative بتكون worse والسوبرلاتيف بتصير worst. أوكي، طيب ننتقل إلى comparison with as. بعدين هذه النقاط هنا حنحط الصفة بدون ما تتحول، يعني هنا as good as bad as أي صفة أخرى بنحطها بدون ما نغير أي شيء فيها. ماذا يعني as تعني التشابه. هو جيد كهذا الولد، هذا الولد سيء كهذا الولد. use as وهنا الصفة as to say that two things are the same or different. اوكي، هم إما متشابهين أو مختلفين لكن لهم نفس التشابه ونفس الاختلاف. You can use just for emphasize. ممكن أن تستخدم كلمة just للتأكيد. In Japan, trains are as expensive as planes. يعني القطارات لها نفس الغلاء حق الطائرات. This hotel is just as comfortable as the hotel and it doesn't cost as much.
يعني هذا الهوتيل له نفس راحة الهوتيل الثاني ولا يكلف كثيرا. Our neighborhood الحي تبعنا is not as noisy as our old one. يعني الحي الجديد تبعنا هو ليس بنفس إزعاج الحي القديم. And it is not as dangerous وليس بنفس الخطورة. إذن as نحط فيها الصفة سواء الطويلة أو القصيرة بدون ما نغير فيها أي شيء. Indirect questions يعني أسئلة غير مباشرة. There is no inversion of the subject and verb in indirect question. يعني هناك ما في عكس. إحنا عادة في السؤال نعكس بين، يعني هنا مثلا سؤال عادي بنقول what is the name of the street، بنحط أول حاجة is اللي هو الverb بعدين السبجكت، صح؟ بس في indirect question بنحط السبجكت بعدين الverb دائما يجي في الأخير، ما بنعمل عكس مع إنه سؤال، يعني كأنه إحنا بنكتب إجابة وليس سؤال. في indirect question بيجي الفعل في الآخر. طيب نشوف إذا كان السؤال What is the name of the street؟ كيف حنكتب indirect question؟ كلهم حنضيف لهم do you know أو could you tell me. could you tell me أو do you know. هذه بداية indirect question. بعدين نرجع للسؤال اللي حنضيفه زي ما هو، لكن بدل ما يكون الverb في البداية حنحط الverb في نهاية السؤال. فإيش حيصير do you know what the name of the street is؟ يعني is اللي موجودة هنا خليناها في الآخر كأنه إحنا بنكتب جملة what the name of the street is. طيب هذه نفس الحاجة where is the nearest bank؟ حنقول do you know where the nearest bank is؟ إذن is حتصير في الأخير. طيب لما تظهر لنا does هل حنحط does في الأخير؟ لا، حنحط للفعل s. لما يكون في does حنحط للفعل s. لما يكون في did تعني الماضي حنحط الفعل بصورة الماضي. حنشيل does من ال indirect question وحنخلي بداله s في الفعل. يعني حنقول بدل نقول can you tell me أو could you tell me when the store opens. when the store opens. طيب ولغينا does. طيب هنا where can I get good pizza؟ بدل ما تكون can I حتصير I can. هنا بدل ما نبدأ بكان I لا حنرجع نقولها كأنها إجابة where I can you tell me where I can get good pizza. طيب هنا how many people live here؟ حيكون السؤال زي ما هو، ما حنغير فيه ولا إشي لأنه ما في لا does ولا كان، ما في helping verb زي ما بنقول، في فقط verb رئيسي. إذن حنقول could you tell me how many people live here؟ ما غيرنا فيها ولا حاجة. طيب who planned this town؟ هنا planned شفناها محطوط لها إيدي already، ما سألنا بدد، برضو ما حنتغير فيها ولا حاجة. حنقول could you tell me who planned this town؟ ما غيرنا. بس إذا ظهرت did who did plan this مثلا who did plan this حنقول can you tell me who planned this؟ who planned this حنلغي did ونضيف الإيدي للفعل أو نحطه بصورة الماضي. طيب حنشوف تمارين على هذه القاعدة. complete the sentences أكمل الجمل. use the correct form of the adjectives وبده إيانا نستخدم الصورة الصحيحة للصفات. The downtown area is usually noisy. الصفة اللي هي noisy. than جاءت than في الجملة. إذن إحنا بنقارن بين اثنين، بين الداونتاون وبين السبربس اللي هي الضواحي. مقارنة باثنين إنه واحدة أكثر إزعاج من الثانية. إذن noisy كلمة قصيرة، إذن حنضيف er وحتظهر than. طيب هنا hospital than ones in the country. نقارن the hospital in city مع ال hospital in country than. وجدنا ال adjective good، قلنا ال good في ال comparative بما أنه هي جات than، إذن إحنا بنتكلم عن ال comparative القسم الثاني
في الcomparative كلمة good حتتحول better أوكي؟ إذن هنا حطيناها better. طيب هنا عنا frequent ما قلت frequent على طول كلمة واحدة، لا frequent إذن كلمة طويلة، وظهرت than إذا نتكلم عن الcomparative اللي هو القسم الثاني هنا. طيب وبدنا نقول إنه هي أقل public transportation is less frequent than during the day في المساء عنها في الصباح. إذا قلنا less frequent أوكي. طيب my hometown جات هي وclean الصفة clean هي الأنظف air of all the towns ما في than في الجملة. إذا نتكلم عن superlative لظهور قبل الصفة. إذا كلمة clean هي كلمة أو صفة صغيرة قصيرة حنضيف لها فقط est حنقول cleanest. طيب عنا many people say that Sao Paulo has هنا بنتكلم عن superlative. the bad قلنا bad حتصير worst. the worst هي أسوأ traffic in the world. the subway is crowded كلمة طويلة. than إذن comparative قلنا than إذا نتكلم عن مقارنة. the subway is more crowded at rush hour than at other time. إذن more crowded. housing is usually less expensive in the country than in the city. في المدن عنها هي أقل غلاء in the country في الدول عنها في المدن. إذن less expensive. the cost of living in small town is usually cheaper than cheap صفة قصيرة إذن أضفنا لها في المقارنة فقط ER أرخص than big cities. طيب ننتقل إلى الصفحة التالية. On page number 61 عنا write sentence with as as Maxi camera is easy to use. The Digitron model is just as easy. يعني هنقول the Mexican camera is just as easy to use as the Digitron. طيب هذه الكلمات أو الجمل جدا صعبة طبعا ما حتيجي كده في الاختبار. إنه اللي لازم تعرفوه إنه as big as تعني تشابه. لما نشابه أو شيئين مختلفين لكن لهم نفس التشابه ونفس الاختلاف. كيف حتكون شكلها as والصفة في النص وكلمة as؟ أنا حقرأ لكم الجمل وإجاباتها لكن لا حتيجي بنفس هذه الطريقة أبدا بس تعرفوا إيش مفهومها. The flash computer is fast. The XYZ model is just as fast. يعني الاثنين لهم نفس السرعة. The XYZ model is as fast as the flash computer. يعني الاثنين لهم نفس السرعة. ماجد is smart young man and so is his brother ناصر. يعني ماجد وناصر لهم نفس الذكاء. ماجد is as smart as his brother ناصر. طيب this red car is expensive. The blue car is less expensive. يعني حنقول البلو كار ليست لها نفس غلاء الريد كار. The blue car is not as expensive as the red car. Rome is an amazing city and so is Paris. يعني روم وباريس هما الاثنين amazing. إذن Paris is as amazing as Rome. طيب ننتقل إلى C. Work with a partner. Make indirect question. Use do you know أو could you tell me. أنا شرحت لكم إياها جدا سهلة القاعدة. What time does the bus arrive؟ طيب ظهرت عنا does حنقول do you know حنقول do you know وبعدين نحط الجملة. What time إذا ظهرت does حنلغي does ونحط للفعل s اللي هو arrive. حنقول do you know what time the bus arrives. إذا شلنا does وحطينا مكانها s. طيب نشوف الأمثلة هنا. Where is the main post office؟ طيب هنا is إجت هنا
لما نسأل ب indirect question حنبدأ ب do you know بعدين نقول where the main post office is. إذن is اللي موجودة في السؤال في بداية السؤال حتصير موجودة في آخر السؤال. طيب السؤال الثاني how often do. طيب ما اجت does اجت do. does بتخلي الفعل s أما do ما منضيف للفعل ولا إشي يعني فقط حنلغي do. حنقول do you know how often the buses come. the buses come ولغينا do. شوف النموذج الأو هنا زي ما أنا قلت لكم. do you know where the main post office is. could you tell me where the main post office is. إذا حطينا الإس في الآخر. طيب ونمبر 2 زي ما قلت لكم في نمبر 2 how often do the buses come. هنا do ما حتضيف أي إشي للفعل. does فقط بتضيف لها الإس أما do فقط حنلغي do وحنقول do you know how often the bus come. زي ما هي الجملة فقط لغيت الdo. أو could you tell me how often the bus come. Now what time does. أوكي ظهرت does إيش حنسوي حنلغي does وفقط حنحط open الفعل is. do you know what time the bank opens. فقط حطينا الاس ولغينا does. could you tell me what time the bank opens. where is the nearest pharmacy. زي ما قلت لكم الإز فقط حتصير في نهاية السؤال. do you know where the nearest pharmacy is. إذن is فقط حطيناها في النهاية. 5 who can give us directions. هذه ما بتتغير فيها ولا إشي. who can ما ظهر لا does ولا do ولا did ولا حاجة. إذن حنقول do you know who can gives us directions. طيب ننتقل إلى 6 which way is the center of town. إجت هنا is فقط حتصير في نهاية السؤال. do you know which way the center of the town is. طيب number 7 when does the gas station close. does جاءت إذن حنحط is في نهاية الفعل. do you know when the gas station closes. طيب وأخيرا what is the name of the highway to town. هنقول do you know what the name of the highway to town is. جدا بسيطة وسهلة بس نفهم كيف حنكون السؤال. طيب complete the conversation. use comparative and superlative form of the adjectives then practice the conversation with the partner. حنكمل هذه المحادثة باستخدام الcomparative المقارنة بأنه نضيف er أو more أو less والsuperlative حنحط the بعدين est. هنا حنشوف أول واحدة إجت the وعنا الادجكتيف good إذن حتصير the best أوكي the best. طيب هنا إجت good as لما تيجي as قلنا ما نغير في الصفة ولا شيء حنكتب good زي ما هي. طيب هنا جات good أيضا لكن في than إذن مقارنة بين شيئين إذن good حتصير better than. طيب اللي هنا جات the وعنا popular كلمة طويلة إذن the most superlative. برضو هنا جات the والصفة good هي أفضل مكان the best حتصير good best وهنا أيضا good حتصير the best. جدا القاعدة سهلة. اوكي ننتقل إلى الصفحة. on page number 62 عنا number 4 language in context. number 1 work in pairs. choose the best place for Yusuf to live then compare with other pairs. يعني اعمل مع أصدقائك واختار أفضل مكان عشان يوسف يعيش فيه وقارنها مع اختيار أصدقائك. take a class vote بعدين خد تصويت الفصل which place does the class think is the best for يوسف. ما الذي يعتقده طلاب الصف أنه أفضل مكان ليوسف. طيب يوسف is looking for a place to live. يوسف يبحث عن مكان ليعيش فيه. he wants a small يريد بيتا صغيرا quiet place in a good neighborhood
ويريد مكانا هادئا في حي جيد. He doesn't have a car. هو ليس لديه سيارة. But he has a motorcycle. لكن لديه دراجة. يوسف is a student. هو طالب. And he has a part-time job. ولديه عمل جزئي. He earns about هو راتبه بالشهر $1,500 a month. $1,500 بالشهر. طيب الإعلانات للأجار هي الإعلان الأول large room near university غرفة كبيرة بالقرب من الجامعة fully furnished مفروشة كاملا good for single person هي جيدة لشخص واحد or student أو طالب no parking available لا يوجد بها مصفات للسيارات أجارها $350 a month $350 بالشهر See Mr. Boswell يعني تواصل مع Mr. Boswell 38 6th Street على شارع 38 or call أو اتصل به 521-1967 على هذا الرقم. طيب هذا بالنسبة للإعلان الأول. الإعلان الثاني one bedroom apartment شقة من غرفة نوم واحدة third floor no elevator على الطابق الثالث ولا يوجد بها مصعد good location near public transportation and park فيها موقعها جيد بالقرب من المواصلات والحديقة أجارها $700 a month $700 في الشهر contact Mr. Hammer at 297-5841 after 6 p.m. يعني تواصل مع مستر هامر على هذا الرقم بعد الساعة 6 مساء. الإعلان الثالث small studio apartment يعني شقة استوديو صغيرة excellent neighborhood يعني حي ممتاز lots of green spaces فيها مناطق خضراء quiet هادئة safe آمنة 2 blocks from shopping mall shopping mall يعني قريبة من الشوبينج مول تبعد فقط شارعين and train station ومحطة القطار parking available below the building يوجد بها مصفات للسيارات تحت المبنى أجارها $450 a month $450 في الشهر وعليه أن يتصل على هذا الرقم call 305-2078. طيب آخر إعلان بقولنا small house with a garden in the downtown area يعني شقة أو منزل صغير بحديقة موجود في الداونتاون في وسط المدينة near restaurants بالقرب من المطاعم shopping mall الأسواق and sport center ومراكز الرياضة built in closet وفيها أيضا خزانات مبنية في نفس المبنى fully equipped kitchen ومطبخ مجهز بالكامل أجارها $900 a month $900 في الشهر وعليه أن يتصل على الرقم call 521-3684 على هذا الرقم. برأيكم أي أفضل إعلان ليوسف؟ أنا برأيي الإعلان الأول هو المناسب. Listening. Listen to the news story about garbage and recycling. لنستمع إلى الأخبار التي تخص القمامة وإعادة تدويرها. Answer true or false. ثم أجب بصح أم خطأ. هنستمع معا ثم نجب. هذه هي معنا للنيوز. One of the biggest problems in cities around the world is disposing of garbage. يعني أكثر المشاكل اللي بيواجهها المدن في العالم هي مواجهة القمامة أكرمكم الله. Mexico City produces approximately 11,000 tons of trash every day. يعني المكسيك تنتج أو فيها قمامة أكثر من 11,000 طن في اليوم. One week's garbage في الأسبوع الواحد قمامتها is
enough to fill the Aztec Stadium. كافية لتعبئة ملعب أزتك. هو one of Mexico's largest stadium، أكبر ملعب، which can hold about 115,000 people، والذي يسع ل 115 ألف شخص. But the United States produces the most garbage of all the countries in the world. لكن أمريكا فيها أكثر كمية قمامة في العالم. Over أكثر من 240 million tons a year. أكثر من 240 مليون طن في السنة. That's about 4.5 pounds اللي هي 2 kilos per person per day. Some cities have recycling centers. بعض المدن فيها إعادة تدوير أو مراكز لإعادة التدوير. Residents can separate paper, glass, cans, and plastic from the regular waste. Today, almost any kind of garbage can be recycled. كل أنواع القمامة أكرمكم الله اليوم يمكن إعادة تدويرها. And the environment can be protected. ونستطيع بذلك حماية البيئة. For example, 110 pounds أي ما يعادل 50 kilos of recycled paper saves 1 tree. أي ما يعادل 100 باوندز أو ما يعادل 50 كيلو من الأوراق المعاد تدويرها يمكن أن يحمي شجرة واحدة. Some cities have trained their citizens and encouraged them to keep their cities clean. بعض المدن قاموا بتدريب سكانها ليحافظوا عليها. In many cities in the United States, people have to put plastic bottle and cans in separate garbage bag or cans. Paper also is kept separate. The plastic, paper, and metal are taken to special center for recycling. In Curitiba, a large city in the south of Brazil, the inhabitants like to say that there is the most ecological city in the world. The city council found a very practical solution to the problem of trash. يعني وجدوا حل لهذه مشكلة القمامة. إنه إيش هو الحل؟ Recyclable trash can be exchanged for bus coupons or food coupons. يعني أي ريسايكل يقوم بها السكان يمكن أن يستبدلها بكوبون لركوب الباص أو كوبون للغذاء. Okay. ننتقل إلى الأسئلة. Number 1. The garbage from 1 week in Mexico City can fill a large stadium. طبعا إجابة صحيحة. Question number 2. The United States does not produce as much garbage as Mexico. طبعا خاطئة، هي عندها أكثر كمية garbage. Number 3. Today only paper and cans are recycled. طبعا خاطئة لأنه كل شيء today يمكن أن يعمل له recycled. Number 4. About 100 pounds of recycled paper save 1 tree. طبعا إجابة صحيحة. Number 5. In Curitiba, Brazil, people can get bus coupons when they recycle garbage. طبعا الإجابة صحيحة. ننتقل إلى pronunciation أو التهجئة. Listen, notice that the indirect questions has rising intonation. نستمع ونلاحظ أنه في السؤال الغير مباشر هناك في ارتفاعات في النغمة عندما نقرأ هذا السؤال. The information question with where has falling intonation. والسؤال الذي يخص المعلومات والتي نستخدم فيها where في عندها نزول في الصوت، ليس ارتفاع إنما نزول. Then علينا أن نتدرب. مثلا Do you know where the bus stop is? Do you know where the bus stop is? هنرتفع بالصوت. طيب Where is the museum? Where is the museum? طيب ننتقل إلى 7 about you. هنا questions تخصك أنت. 1. Describe 3 things in your town that have changed in the last year or 2.
يعني صف بعض الأشياء في المدينة التي تعيش فيها قد تغيرت خلال هذه السنة أو سنتين ماضيتين. Talk about something that has become cheaper or more expensive recently. وتكلم عن بعض الأشياء التي أصبحت رخيصة أو أغلى حديثاً. Compare things that are or are not as good in two neighborhoods in your town. يعني قارن بين شيئين في الحي الذي تعيش فيه أصبحوا جيدين أو غير جيدين. What are the best restaurants, stores, and hangout places in your town? Does the class agree? يعني اذكر بعض المطاعم أو أفضل المطاعم والمحلات وأماكن الخروج الموجودة في مدينتك، وهل يوافقك أصدقائك على هذا الرأي؟ طيب ننتقل إلى الصفحة التالية. On page 63 عندنا هنا number 8 الconversation المحادثة دارت ما بين فارس وعادل. فارس قال لعادل So how long have you lived out here in the suburbs؟ يعني كم هي المدة التي عشت فيها هنا في الضاحية؟ رد عليه عادل Since I left home منذ أن تركت منزلي about 2 years ago يعني تقريبا سنتين ماضية. I wanted to have a place of my own أردت أن أجد مكان لشخصي لنفسي. The apartment was a bit run down الشقة كانت a bit run down. ماذا نعني ب a bit run down؟ نعني بها a bit تعني a little قليلا. run down يعني in need of fixing يعني بحاجة إلى الإصلاح. not looked after لا أحد يهتم بها. So I had to renovate it يعني إذن علي أن أصلحها. رد فارس Well you did a good job إذن أنت تعمل عملا جيدا. It's really nice and cozy هي جدا جميلة وهادئة. رد عادل I am glad I moved into this neighborhood أنا جدا سعيد لأنني انتقلت إلى هذا الحي. It is quiet and safe and I have really nice neighbors إنه هادئ وآمن وأنا لدي فعلا جيران رائعين. رد فارس Are there a lot of stores and garden areas in the neighborhood؟ هل هناك الكثير من المحلات والمناطق الخضراء في الحي؟ رد عادل Definitely. ماذا نعني بالdefinitely؟ Definitely هو an expression that shows strong agreement يعني بالطبع يعطينا قوة في الموافقة. طيب There are parks and supermarkets and a mall فيها حدائق وسوبرماركت ومول. The only thing is that ولكن الشيء الوحيد هو ماذا نعني بهذا التعبير؟ The only thing is that used to introduce a problem أو issue هو يستخدم لذكر مشكلة ما. I spend a lot of time commuting to work أنا أقضي الكثير من الوقت حتى أصل إلى العمل أو أركب للعمل. But you can't have it all. ماذا نعني ب you can't have it all؟ يعني لا تستطيع أن تحصل على كل شيء تريده. Everything has something negative يعني كل شيء في الحياة في إيجابيات وسلبيات. هنا لدينا سلبيات. What's your place like؟ وماذا عنك؟ كيف هو المكان الذي تعيش فيه؟ رد فارس Do you know where the Rangers Stadium is؟ هل تعرف أين ملعب رانجرز؟ I live about 2 blocks away. أنا أعيش بالقرب منه يبعد عني شارعين. I often cannot find a place to park. أنا دائما لا أستطيع أن أجد مكان لسيارتي أو مكان أصف به. And there is sometimes a lot of noise because of the games. وأحيانا هناك الكثير من الإزعاج بسبب المباراة التي تقام في الملعب. رد عادل Why don't you find another place and move out؟ لماذا لا تبحث عن مكان آخر وتنقل إليه؟ فماذا سيكون رده؟ إما
It is close to my job. إنه بالقرب من عملي ولا أريد أن أعيش بعيدا. أو I guess I am used to it. يعني أعتقد أنني اعتدت على هذا المكان. أو now I am a Rangers fan. أو أنا اليوم هو إحدى معجبين your idea. ممكن أنه أنت تكتب رأيك في النهاية. طيب حننتقل إلى about conversation، الأسئلة التي تخص هذه المحادثة. Question number 1. Is Adil's neighborhood dangerous? No, it is not. It is safe. هل حي عادل خطر؟ لا. Number 2. What did he do to his apartment? ماذا فعل لشقته؟ عادل renovated his apartment. أعاد إصلاحها. Number 3. What doesn't he like about the suburbs? ما الذي لا يعجبه بهذه الضاحية؟ He spent a lot of time commuting to work. Number 4. Where does Faris live? أين يعيش فارس؟ Faris lives near Ranger Stadium. What does Faris like about this place? ما الذي عجبه في هذا المكان؟ He often can't. What doesn't Faris like about this place? ما الذي لم يعجبه؟ He often can't find a place to park and sometimes there is a lot of noise. طيب ننتقل إلى your turn. Talk with your partner about your neighborhood. تكلم مع صديقك عن الحي الذي تعيش فيه وناقش هذه النقاط. Number 1. Where do you live? أين تعيش؟ In a house or an apartment. هل في منزل كبير أو في شقة في عمارة؟ What do you like أو dislike about your neighborhood؟ ما الذي تحبه والذي لا تحبه في الحي؟ What facilities are in your neighborhood؟ ما هي التسهيلات الموجودة في الحي الذي تعيش فيه؟ ننتقل إلى الصفحة التالية. Page number 64 عندنا number 8 reading. Before reading قبل القراءة. Question number 1. Which cities in the Middle East do you think have the best quality of life؟ يعني أي المدن الموجودة في الشرق الأوسط التي تعتقد أن فيها أفضل ميزات الحياة. Question number 2. What do you base your opinions on؟ يعني على ماذا بنيت رأيك هذا؟ Give reasons وأعطنا الأسباب. طيب هنتكلم اليوم عن the bride of the Red Sea وهي عروس البحر الأحمر. طبعا هي جدة. طيب for 12 consecutive years يعني 12 سنة الماضية جدة has been named a global city by the GAWC for offering a high quality of life to its citizens. يعني أصبحت جدة تدعى المدينة العالمية لأنها تقدم أفضل الميزات الحياتية لسكانها. So what makes Jeddah a global city and one of the best places to live in the Middle East؟ وما الذي جعل جدة تعتبر هي المدينة العالمية وأفضل مكان للعيش فيها في الشرق الأوسط؟ Residents and visitors point out several aspects relating to everyday life. الزوار والمواطنون قدموا العديد من الأسباب التي تتعلق بحياتهم اليومية such as the city's cultural diversity, modern architectures and engineering, rich cultural heritage and high quality of education. طيب ما هي الأشياء هذه؟ مثل ماذا؟ مثل الاختلاف في الحضارة أو الثقافة، التطور في العمران والمباني، والتراث الثقافي الغني، والهاي كواليتي والميزات العالية في التعليم. جدة is a leading destination for international students and travelers. جدة هي تعتبر الوجهة للطلاب العالميين ولجميع المسافرين. It has several public and private universities that provide a very high standard of academics. فيها العديد من الجامعات الخاصة وتقدم تعليم أكاديمي عالي. Jeddah is also the gateway to the holy city of Mecca and hosts millions of pilgrims from around the world on their way to Hajj every year.
وجدة أيضا تعتبر بوابة مكة المكرمة والتي تستضيف ملايين الحجاج من حول العالم لأداء فريضة الحج كل سنة. Jeddah has been an example of modern architectural and engineering innovation since 1980. هي جدة تعتبر هي مثال الابتكار والتطور في المباني والهندسة منذ عام 1980. One of the city's major landmark is King Fahd Fountain وإحدى العلامات الرئيسية في جدة هو نافورة الملك فهد. The highest fountain in the world هي أطول نافورة في العالم. It jets water as high as 312 meters أو ما يعادل 1024 feet 1024 قدم. تضخ الماء بارتفاع ما يقارب 312 متر and can be seen from nearly everywhere in the city ويمكن رؤيته من أي مكان في المدينة. Other landmarks includes the NCP Tower وغيرها من العلامات التي تتميز بها جدة هو برج البنك الأهلي التجاري و the IDB Tower and Jeddah Municipality Tower وهو برج بلدية جدة. There are also plans to build the 1000 meter high Kingdom Tower وهناك خطة أيضا لبناء أعلى برج في المملكة والذي ارتفاعه 1000 متر. When completed وعند اكتماله will be the world's tallest building يكون أعلى مبنى في العالم. During the 1980s خلال فترة 1980 many works of art were introduced in Jeddah public areas. أغلب الأعمال قدمت في المناطق العامة في جدة making it one of the largest open-air galleries in the world والتي جعلتها من أكبر المعارض المفتوحة في العالم. Modern sculpture ranging from abstract works to traditional coffee pot and airplanes decorate the pedestrian street and a roundabout of the city. المجسمات الحديثة والتي تتراوح ما بين المجردة والتي تشبه والتراديشنال والتراثية والتي تشبه دلة القهوة أو الطائرات تزين شوارع المشاة وحول المدينة. There are also a number of museums and galleries to visit وهناك العديد أيضا من المتاحف والمعارض لزيارتها. بيت نصيف in البلد was once home to the wealthy merchant's family وبيت نصيف اللي موجود في البلد هو واحد من بيوت العائلة الغنية تجاريا who host King Ibn Saud in 1925. Today it houses a historic museum and heritage exhibit واليوم هو يعرض متاحف تاريخية ومعارض تراثية. The historic center of البلد is a charming blend of traditional houses and modern glass skyscrapers and its huge marketplace features a combination of traditional سوق and designer boutiques. يعني بقول لك تاريخ المركز التاريخي في البلد هو يعرض ما بين الماضي والبيوت القديمة والبيوت الحديثة والأسواق القديمة والبوتيكات الحديثة. Today, huge efforts are being made to preserve its historical architecture. واليوم هناك مجهودات ضخمة للمحافظة على التاريخ والعمار. The city is also famous for its recreation. أيضا هذه المدينة مشهورة بالترفيه. It is home to many famous football and athletics clubs. فيها العديد من منازل المشاهير الرياضة والنوادي. A light breeze cool the coast in the Corniche area. وهناك الجو العليل الموجود في منطقة الكورنيش where visitor can eat at many restaurants where relax by the beach. ويستطيع الزوار هناك أن
يقضوا أن يأكلوا في المطاعم ويستريحوا على شاطئ البحر و have fun at the amusement park ويستمتعوا بالملاهي. And the beautiful coral reefs of the Red Sea are popular with the scuba divers. والشعب المرجانية أيضا الموجودة على شاطئ البحر الأحمر هي معروفة بالنسبة للغواصين. There is always something interesting to do in جدة. وهناك دائما أشياء ممتعة تقومون بها في جدة. The bride of the Red Sea. عروس البحر الأحمر. ننتقل إلى الأسئلة الخاصة بالreading. After reading, A. Choose the meaning of the underlined words that best fits the reading contents. يعني بعد القراءة اختر المعنى المناسب للكلمات التي تحتها خط الموجودة في reading context. For 12 consecutive years. ماذا نعني ب consecutive؟ تعني an unbroken series اللي هي المتتالية. طيب. Point out several aspects. هنا aspects تعني features أو نواحي ومميزات. A leading destination. Leading تعني هنا popular المعروفة الوجهة المعروفة. Houses a historic museums. هنا houses تعني hold تقدم. Combinations اللي هي تنوع of traditional souks يعني فيها mixture فيها تنوع. طيب ننتقل إلى B. Mark which of the following things a visitor can do in جدة. يعني ضع إشارة على الأشياء التي يقوم الزوار بعملها في جدة according to the article. Number 1. You can meet people from different culture. طبعا نستطيع مقابلة ناس من مختلف الحضارات. Yes. Number 2. You can study at university. طبعا yes. Number 3. You can visit the world's tallest fountain. نستطيع زيارة أعلى نافورة في العالم. Number 4. You can see modern sculpture at بيت نصيف. طبعا no. ليست modern إنما old. هي قديمة وليست جديدة. Number 5. You can go shopping in البلد. Yes. Number 6. You can visit the Kingdom Tower. No. Kingdom Tower موجود في الرياض اللي هو برج المملكة ليس في جدة. طيب ننتقل إلى 10. Work in a group. Select a town or city in your country or in the world. Present its features to the class and say why you choose it. يعني اعمل مع أصدقائك في جماعات واختار مدينة أو city من الدولة التي تعيش فيها أو أي دولة في العالم اعرض ما المميزات التي تتميز بها ثم وأخبر فصلك لماذا قمت باختيارها. طيب ننتقل إلى الصفحة التالية. On page number 66 هنا قسم الرايتنج طلع مختلف تماما. الطبعة القديمة عن الطبعة الجديدة اللي بس متشابه هو الرايتنج كورنر. عشان كده أنا حشرح الرايتنج كورنر وحط لكم الطبعة الجديدة كصورة وفيها جميع الترجمة والحلول تستفيدوا منها. واعذروني لعدم شرحها لأنها لا تتوفر لدي. وننتقل بعدها إلى number 12. طيب بس حنشرح هنا writing corner. Most forms of writing are organized in paragraph. يعني جميع أشكال الكتابة هي تنظم في باراجراف في جزء تعبيري. Essay begins with an introductory paragraph that presents the main ideas of the essay. الموضوع التعبيري يبدأ بمقدمة الباراجراف. يكون في مقدمة الباراجراف ويبدأ بالمقدمة والذي يعرض فيه الأفكار الرئيسية عن هذا الموضوع. طيب the main body. بعد المقدمة هناك باراجراف آخر نكتب فيه البودي. الجزء نقسم إلى عدة أجزاء ومقاطع. main body of an essay may have one or many paragraphs. يعني الجزء الثاني اللي بعد المقدمة يحتوي إما على باراجراف واحد أو عدة باراجراف أو عدة مقاطع. كل باراجراف each paragraph focuses on and develops a specific topic. كل مقطع من هذه الباراجرافات حيركز على موضوع معين ونقوم بدعمه بنقاط رئيسية. There is usually a topic sentence. طبعا حيكون في كل مقطع باراجراف في topic sentence اللي هي جملة توضح عن ماذا يتحدث هذا الباراجراف.
At the end وفي نهاية الباراجراف there is a conclusion. هناك خاتمة that sums up the main ideas of the essay والتي تجمع كل الأفكار الرئيسية عن الموضوع التعبير اللي احنا بنتكلم عنه. طيب زي ما قلت لكم أنا هحط لكم الرايتنج كصورة والحلول والترجمة تبعته في نفس الصورة أخذناها من موقع موجود على الإنترنت. ننتقل إلى الصفحة التالية. On page number 67 عنا 12 اللي هي form, meaning and functions. هنتكلم عن ال definite article the. هذه الارتيكل متى نضعها؟ The definite article the comes before singular and plural nouns. هي تأتي قبل الأسماء المفردة والأسماء الجمع. يعني ممكن نقول the car أو the cars. طيب use the for specific objects or people that were introduced before or that are known. يعني هنستخدم the للأشخاص والأشياء التي ذكرت من قبل، لم تذكر لأول مرة إنما ذكرت للمرة الثانية، أو هي أشخاص وناس معروفين. Don't use the. طيب هنشوف مثال على النقطة الأولى. He is a tourist. هنا قلنا هو سائح. لما ذكرناه للمرة الثانية قلنا the tourist is in New York. يعني لما نذكره للمرة الثانية وأصبح معروفا هنقول the. Don't use the with the plural or non-count nouns when talking in general. يعني ما حنستخدم كلمة the مع الأسماء الجمع أو الأشياء الغير معدودة عندما نتكلم عنها في العموم، لا نخصصها، نتكلم عنها في العموم. What are the official languages of Canada؟ هنا حنتكلم عن اللغة أو اللغات الرسمية الموجودة في كندا. هنا خصصنا شيء فحطينا the. Technology is used in classroom. هنا تكلمنا عن التكنولوجيا شيء عام، لم نخصصها لأنها شيء عام. عندما نتكلم عن شيء بالعموم لا نضع the. Use the with superlatives. زي ما احنا قلنا في القاعدة إنه في قاعدة المقارنة والتفضيل، في التفضيل قلنا لازم نحط قبل الصفة التفضيل كلمة the. لما نقول plans are the fastest، يعني في هذه الحالة ممكن نستخدم the اللي هو في superlative. Use the for objects that are one of a kind. يعني واحدة من هذا النوع ما عندنا غير واحدة منها. زي الأرض ما عندنا غير أرض واحدة هنقول the earth. الشمس شمس واحدة the sun. the moon قمر واحد. the sea بحر واحد. the sky سماء واحدة. و the stars أيضا نجوم واحدة. طيب use the with the names of oceans. أسماء المحيطات، البحار seas, rivers أنهار, mountains جبال, desert صحاري, groups of states مجموعة مملكات and monuments و monuments. طيب زي ما نقول the Red Sea البحر الأحمر, the Arabian Desert الصحراء العربية, the Amazon نهر الأمازون, the Alps, the Eiffel Tower, the National Museums, Pacific Ocean, United States. Don't use the with the proper names. يعني اسم حقيقي. طبعا قلنا أحمد ما بنستخدم the. Possessive adjectives اللي هي صفات الملكية ما بنستخدم معها the. أشهر السنة days الأيام أيام الأسبوع. وجبات الألعاب الرياضات ما بنستخدم معها the. كلمات زي كلمة home, school, work, business, vacation هذه نحفظها الكلمات، لأنه لما نيجي في الاختبار الأستاذ حيحط لنا الكلمات اللي ذكرت هنا اللي ما بنستخدم معها ذا، ما حيصعبها. يعني ممكن يجيب لكم الأشياء الوحيدة، ممكن يجيب أشياء من أنهار وبحار، ممكن أشياء لا نضع فيها ذا زي البزنس والورك والسكول، هذه الكلمات لا نضع فيها ذا. طبعا لما نقول دبي
ما حنقول ذا دبي لأنه دبي هي معروفة، مدينة معروفة. لما نذكر اسم واحد شخص my brother. طيب هنشوف التمارين عليها. write the definite article ده when necessary. طيب when the sun، هنا sun عنا شمس واحدة حطينا قبلها the moon أيضا قمر واحد، وستارز أيضا نجوم. زي كده حيجي في الاختبار أشياء معروفة، ما حتيجي أشياء صعبة. طيب هنا لما قلنا برج خليفة، طبعا هو معلم، إذن حنقول ده برج خليفة. طيب بس في دبي ما حنقول قبلها حاجة لأنه دبي مدينة ما حنذكر قبلها شيء. طيب هنا في السوبرلاتيف the tallest الأطول the tallest in the world في العالم. طيب هنا the great pyramids نتكلم عن الأهرامات بشكل عام. طيب أما الجيزة هي مدينة، في المدن ما بنكتب the seven wonder of the seven wonder هو واحد من السبعة of the ancient world حطينا قبل هذا. طيب الكاليغرافي أسماء الخطوط، والكوفي هذه ما حطينا في هذا the first هي الأول the first الأول. the holy قرآن اللي هو القرآن الكريم. طيب هنا عنا the island الجزيرة حطينا. أما في المدن لا نضع بينغانغ وماليزيا ما بنضع قبلها كلمة vacation، هنا قالوا ككلمات vacation لا نضع قبلها last year العام الماضي ما بنقول the last year. إذن في كلمات هنا معروفة لا نضع قبلها ذا، وكلمات معروفة نضع قبلها ذا. طيب عنا هنا write the article an or the. طبعا وآن تأتي مع المفرد، مع كل أنواع المفرد، an مع المفرد الذي يبدأ ب5 حروف الفاول، وذا زي ما احنا ذكرنا أين توجد. طيب هنا عنا the bullet train نتكلم عن البوليت ترين، عرفنا لأنه في بداية الجملة. a speed سرعته، an hour هنا hour حطينا لأنه نطقها زي الhour زي حرف الأ. airplane an airplane بدأت أيضا بحرف من حروف الفاول. but a trip رحلة مفردة. on the express train لأنه هنا تكلمنا عن train في البداية وعرفنا أيضا هنا. طيب take a shorter time تأخذ فترة قصيرة. طيب هنا برضو حذكركم إشي، لما نوصف شيء هنا وصفنا التايم بأنه shorter، دائما قبل الصفة نضع a taller a shorter. okay. in the park في الحديقة in the park in the afternoon دائما in the afternoon في المساء. by the beach هنا the best الأفضل superlative. هنا a global city وصفنا city بأنها global. طيب it is the quality of life اللايف ما بنوصفها بشيء، ما بنعرفها لأنه هي حياة واحدة، و the quality ميزات الحياة. طيب a quarter of the population يعني ربع السكان. طيب هنا عنا the town المدينة، عنا the parks قلنا المدن والحدائق، the narrow street the coral reefs الشعب المرجانية، the red sea أيضا أسماء البحار. a popular destination هو صفة، هنا وصفنا destination بأنه popular فحطينا قبلها اوكي. وبكده احنا انتهينا من شرح الوحدة السادسة من كتاب إنجليزي الصف الثالث المتوسط. أتمنى من الجميع أنه ينشر الفيديو عشان يستفيد جميع الطلاب والطالبات، وشكرا.